اهلا ورقات الحنة، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ انا جبت دابا سوزي وباندا، جبتهم للطبيب وندير contrôle كما كندير لهم كل شوية. سوزي، باندا، انا سوزي شفت هاد الايام ما بقاتش كما كانت. سوزي هاد الايام حسيت بها. المهم هي جات على شروق دابا تقريبا، مابقاش كتحرك بزاف، مابقاش في هذيك الحركة اللي انا معود عليها، وخفت ممكن حيت انا كنشوفهم كيتكوبلاو بيناتهم. الطبيب راه هو فين؟ هو ها هو مورايا. تقدر تكون حامله، تقدر تكون يلاه باديه في الحمل، تقدر يكون عندها شي مشكل. باش ما نطولش عليكم الهضرة البنات، دابا غادي ندخل عند الطبيب ان شاء الله وغادي نشوف ونتاكد ونسولو ويعطينا الراي ديالو، ولا كانت غدوز دير راديو ولا شي حاجة غادي نشوف. ضروري غيدكو واحد الابره، ناقصاهم واحد الابره ضروري كيدكوها. ايوا انتم معايا. يلا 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 يلا. اختي ضروري شي ديال التبرزيت، اجي ضروري شي ديال البلباله، خصوصا سوزي فرحانة، ما عرفت علاش فرحانة. انا حبيبه انا اجي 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 باندا باندا اجي. ايوا اختي كنت كون يعرفوا شنو تابعوا كاع يفرحوا هاد الفرحة هادي. اجي باندا راه كيخاف من الليبره، باندا ما تكره الليبره كيكرهها. اجي اجي. مزيان، ما عندهمش شي مشكل شي حاجة عادي. شو مؤخرا سوزي كانت بحال جاتها بحال لا داكشي تاع شارب ماشي مشكل، يعني يكونوا حابسين الماكلة او لا كياكلوا او لا. وانت غيبان لك واش كياكلوا ولا لا؟ كيبانوا actifs كياكلوا. ايوا بغيت غير نعرف، انا مثلا كنعطيهم عرفتي ديك العظومه ديال الدجاج؟ لا لا العظومه ماشي بزاف، لا والو، ماشي بصح والو. وشنو نعطيهم غالبا؟ ما تعطيهم خويا اي حاجة يعني فيها بيضة، كفته. كنعطيهم الكفتة، كنعطيهم اللحم، بحال دابا الخضرة ديال الدجاج. لا لا العظومه والو، العظومه خايبين ليهم نهائيا، ما عطيهمش. لا ما تعطيهمش العظومه نهائيا. عرفتي انا كنعطيهم ليهم واحد حياتهم كاملة. لا لا، والماكله عطيهم تكون طايبه. لا كنسلق لهم العظومه وداك الشيء. لا العظومه حيدهم. وال croquettes ما كيبغيوش ياكلوا، كيتولفوا دابا داك الشيء الاخر. ما خليتش اش بغيتي نشدو هكا. جيب قربوا. بسم الله. لا بلاتي، لا ما تزايرش عليه، غير بشوية عليه. انا صافي صافي، انا بغيت ما والو سالينا. هاي هو واحد شوية ما غتطلع معاك. ما سيلي ما تخاف والو، ما سالي ديك البلايصه. انا كبيرة شولا خرجت من غير سوزي جات غير ما عارفاش تتابعها. يلا جي طلعي. ها بدا يغوت دابا. طلعي عندي سوزي يلا. ما حس والو الحمراء، ما دارتش حاجة. وبالنسبة لسوزي غادي نديرو ليها ال premier vaccin على حساب ال parvo. Le rappel غيكون على 15 jours ان شاء الله. شحال عندها في l'âge؟ حتى هي شي عام هكا. غتعاود نعاودو لها على 15 jours عادي. غادي تغوت حيت الاولى البنات ديما كيديروا تبارك الله فيهم فيها. لا سيدي زوينة ما طلعت والو. يلا كي دايرة؟ صافي دابا غادي نصاوبو، غادي نصاوبو les carnets. واخيرا شكرا لك. هذا croquettes. Croquettes échantillon ديال 2 كيلو. ها نعطيه لهم الى عجبهم نبقى ناخذو. شحال داير هذا؟ هذا تيدير 214. صافي. صافي. شكرا. شكرا لك. ولا نعطيهم غير كروكيت والخير زعما. ايوا دابا غادي نمشي. المهم انا دابا جيت باش ناكل شي حاجة. ها هو ال carnet. المهم عطاوني هذا قالوا لي جربوا، غادي نشوف الا كلاوه مزيان. هذا ال carnet ديال باندا. ها هو قالت لي في شهر 8 عقلوا البنات، وهذا في شهر 3 نهار 3 بحال هذا النهار. هذا ديال سوزي. ايوا هادشي اللي كاين. دابا ناكل شي حاجة اختي ومن بعد نمشي نخدم، نمشي للصالون ان شاء الله باذن الله، نترزق الله، الله يسخر لي وليكم. بقاو معايا. الرايب البنات، الرايب. الو هنا واحد الصداع كان في هذا الفيديو ما يمكنش البنات، ما علينا. المهم لان كان حداه ال soudeur وما يمكنش واحد الصداع داكشي قلت غنسجل صوتي. خديت حبيباتي ديال الحمام اللي كيديروا فيها باش كتغسل يديك، وهاد التصويره هذه ديال الزرافه عجباتني، mais قال لي 20 درهم خليتها اختي ما نقدرش ناخذها، قلت لها مرة اخرى ان شاء الله باذن الله. من بعد الحبيبة ديالي خديت هاد الريحة هذه، هاد البارفان، هذا ماشي بارفان، شي يقول لك معطر الجو، يعني كنت محتاج واحد لان سال ليا البخور اختي، وانا شنقول لك انا كنموت على شي حاجة سميتها البخور، كنبغي الريحة ديما تبقى زوينة في الدار. المهم كيجيو عندك الضياف وداك الشيء كتبغي دير شي ريحه زوينة تكون مختلفة على الصابون وسانيكروا وجافيل، شي ريحه كتعطي ريحه زوينة. من بعد اختي بانوا لي هاد البرازيليه عنده، واخا هاد مول الحانوت صراحة الله شوية داير ميكروب، تيتسمم في الاثمنه، ما كينقص لك حتى درهم، ماشي بحال الاخرين اي حاجة كتقول لي نقص لي كينقص لك، ما علينا ماشي مشكل. خديت هاد البرازيليه البنات زوينة، راه شنو كنقلب، كنت كنقلب على واحد bain douche تا هو زويون. هاد البرازيليه جربتوها البنات، ما قلت لك برازيليه ما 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 اويلي بلاتي ماليزيا عفوا. هاد ماليزيا هادي زوينة البنات، جربتها انا، كنت جربت ديال سميتو ديال الورد، واعر ريحتهم كاملين زوينين، وكيديو ليا يعني 35 درهم، كتدي ليا شهر حتى شهر ونص. انا كنصح بالنسبة للدراري والبنات يمكن لكم تستعملوها، راه زوينة ريحته فنه، ما كاينش مشكل زعما، كاين البنات كاين الدراري ريحتهم فنه. المهم اي حاجة خديتها غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله، بقاو غير مع la vidéo وما تفلتوا حتى شي لقطة الكبيدات. يلا bye bye، بسلامه، الله يسخر الامور ان شاء الله باذن الله. انا البنات كي دايرين، المهم انا راه جيت للدار، سوزي باندا هما جالسين قدامي، ماما راه كتسميتو كتجمع في الرواين. ايوا اختي انا في صالتي كنحمق على صالتي، الصاله ديالي كتحمقني صراحة الله. شوفي والله كتعجبني صالتي، كتعجبني، ما عليناش. انا راه حمق، انا راه مسطي، ان شاء الله تكون عندي شي فيلا ولا تكون عندي دار ان شاء الله، وندور الصاله كاملة بحال هكا ان شاء الله باذن الله. ما تديوش عليا والله القسم. ما عليناش البنات، صراحة الله هذا احسن لون درتو راه عندك، لانه حتى في التصاور حتى في الفيديوهات كيبان واعر وكيعطي واحد النظرة زوينة، وحتى الناس فاش كيجيو عندي كيعجبهم الحال، خصوصا اللي كيكون يلاه داخل مع الباب، حيت ما كيشوفش الصاله واش دايرة، حيت اللي كيشوف هنا في الباب كيبان كيصحاب لي الصاله دايرة، ولكن فاش كيدخلوا كيعجبهم، واخا كيعجبهم ان كاين هكا جليسه كاينه تما، مريم محطوط تما حاطين فيه الماعن. نتوما عارفين الدار غير صغيرة البنات، عندي صاله هي هادي، وعندي بيت النعاس اللي بيتي، وعندي بيت النعاس ديال ماما، وكوزينه. انا كون كانت داري هادي كون صلحتها غندير ثلاثة البيوت، تخيل غنخرج منها ثلاثة البيوت، والله تنخرج منها ثلاثة البيوت. نقدر ندير جليسه تما غير هنا في جهة بلاصة الحمام هذا، نزيد ندفعو جهة الكوزينة ياك، حيت عندي كوزينه كبيرة، ندير انا كوزينه غير صغيرة وندير على هاد الجهة هذا وندير فيها شرجم، واش فهمتي؟ شرجم مثلا دابا ال potager هنايا، لا غيولي ال potager هنا والشرجم هكا، وغيتسد حدا الشرجم غيتسد، واش فهمتيني؟ غيتسد والطواليت غتزيد تكحاز اللور، غتزيد تكحاز ياك، والباب فهمتي الباب غيبقى غيزيد تا هو يكحاز لهيه. المهم الكوزينة غتكون غير صغيرة، ولكن هنايا بحال هاد البلايصه هادي هنا غتجي غتلقاي، غتدخلي غتلقاي الصالون وغتلقاي الكليسه، واش فهمتي؟ تلقاي جوج فوطويات ولا ثلاثة وحداهم طويبله صغيرة، وهادي ما ياكل عليهم، يجيو الناس عندك هكا غير صحابك ولا هكا اصدقائك يجلسوا. ما عليناش، المهم ما نطولش عليكم، انا نهضر فيا بلا بلا بلا، كنبغيش نهضر بزاف، ما كنبغيش، كنكره الهضرة بزاف في الفيديوهات، حيت انا كنتفرج في ناس في youtubeurs وحق الله القسم ولاو غير كيدويو، ولاو غير كيبلابليو، كيهضروا اكثر من انهم كيسميتو، كيهضروا بزاف، راه ما يمكنش اكثر من انهم كيفيدوك بشي حاجة. المهم انا بعدا راه كنهضر في شي حاجة كتفيد، كنوريكم زعما كون كانت عندي كون كان هذاك وكان هذا، ما علينا. المهم هذا كنت بارطاجيتي معاكم، راني خديته جربوه. انا حمقني الريحة ديال هذا، ديال املو je pense، هذا املو ياكم، حمقاتني ريحته، هذا حمقاتني ريحته واعر البنات. 35 درهم اختي، راه كيدي لك شهرين 3 شهور، بقيتي غير شوية ويرغوي في البانيو. هذه اللي قلت لكم خديتها ديال سميتو، بعدا التليفون هذا اللي خديت جديد الحمد لله، بعدا فيه l'espace، كنمسح الفيديوهات ما كنخليهمش باش ما يعمرش ليا بحال الاخر. انت اختي يا ربي غتكون خدامه، يا ربي غتكون خدامه. غادي ندير فيها، نيت هذا، غندير فيها غير هذا نجربو ونشوف واش خدامه ولا لا. انت اختي ما كانتش خدامه نردها ليه دابا، انا زعما نحير فيه. وهذه بحال كتغسلي هكا. المهم شو البنات زويونه ياكو زويونه. وهذه اختي معطير اللي كنت خديت، هذا الصياد، نجربو ريحته. دابا ولاد الجاره كيخلعوا يا اختي. صبر واحد الدقيقة اختي، واحد البراش هنا طلعوا كيتجاراو كيتسابقوا، هو تابعوا طلعوا حتى للسطح، جاب الله السطح مسدود، طلعوا كيتجاراو. ايوا البنات نتمنى يكون عجبكم la vidéo كما العادة، ما تنساوش ديروا abonner البنات. انا عارف كتفرجي شي دابا انت كتشوفي فيا هكا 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 وما كديريش abonner، ديري abonner ما تخسري والو، ديري غير abonner الله يسر لك. انت كتفرجي يعني انا مستافد، ديري abonner الله يرضي عليك والله يسر لك. شكرا لكم الناس ديالي الحباب ديالي، كنشكركم بزاف بزاف، وكنشكركم على الوقفة ديالكم وعلى المحبة ديالكم ليا ولا لا يخطيكم عليا، وما عمري غادي ننسى خيركم وعلى الوقفة ديالكم وعلى التعاون ديالكم والحب ديالكم، وديما معايا وديما كتبغيو لي الخير البنات، وديما مسانديني. الله يجازيكم بالخير، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وان شاء الله نوصل بزاف ديال الحوايج في حياتي ان شاء الله اللي تفرحكم يا ربي، والله ييسر لكم. ما تديوش على حوايج ديال الصابون هنايا. ها انت اختي شوفي هذه حماقوا عليها، جبتها معايا ندمت. شوفي شوفي هانت وي اجي غيجرها ليها. هانتي شوفي، ارى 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 ليا ارى ليا ارى ليا ارى ليا. شوف غيدابز، شوف غيدابز، شوف غيدابز. صافي ولات راه عندها الصابون ما كتبانش، راه مدرقه من ليه. كتفرج في ال live ديالي كنت حطيته دابا نيت في اليوتيوب، راه بديت كنحط لكم فيديوهات في اليوتيوب داكشي ديال كيفاش كندوز نهاري في هكا، الله كندير live زعما. شوفي اختي ها هي عطاتهم هادي، قالت لي ديرها ليهم. المهم قالت لي جرب ليهم هادو راه زوينين هادو البنات. المهم الطبيبة اللي عطاتها لي قالت لي راه زوينين اسيدتين، خذهم ليهم حسن. مشيت اختي حليتها ما قدرتش، حليتها غير بالمقص. هانتي شوف نشم ريحتو، ريحتو زوينة. وباش الكروكيت زوين اختي، فاش كياكلوه ما كيخنش لك الدار، ما كيخن قلت لك الدار ما حاجة داك ال besoin ديالو ما كيكونش خانز، واش فهمتي؟ حيت مثلا كيبغيو شي مرات كيديروه في الصباح، الا ما خرجتيوش راه غيديروه لك في. انا بعدا كيمشيو ليا سميتو الحمد لله كيمشيو ليا الطواليت نحمد الله. صافي دابا غير شوية غير نجربو الا عجبهم، سمعتيني؟ نتمنى يعجبهم. دابا راه ما غاديش يقدروا ياكلوا دابا، ما عرفتش غياكلوا ولا ما ياكلوش، ما عرفتش غياكلوا ولا ما ياكلوش. المهم هاو هاو هاني هاو نشوف يا ربي ياكلوا. هاي سوزي بدات كتاكل، هاي سوزي بدات كتاكل كبيضه مزيان. صافي دابا دير لي انا وجهي. ايوا البنات مشيت دوزت ليها ما عندها والو، باقي ما حاملاش. انا كيسحب ليا حامله حيت شفت كرش هاد الايام ولا كتولي كتنفخ. قالت لي لا راه كتاكل، قالت لي كتاكل، قالت لي ما خصكش تكثر ليهم العظومه، يعني اللحم خصك تعطيهم كفيته مرة مرة. كروكيط دائما تولف الملا ولا فتي لهم كروكيط راه مزيانين. دابا غنرش غير هذا، كيعجبني هذا في الحوايج باش نخلي الريحة زوينة في الدار. وصراحة الريحة مزيانه، انا كنجيبها على وديت الضياف، كيجيو عندك الضياف بحال كيشموا ريحه زوينة بلا داك البخور، فهمتي؟ كاين اللي ما كيبغيش داك البخور، داك البخور كيبحال كاين اللي كيتنوى، والله البنات كاين اللي كيتنوى من داك البخور، كاين ولا ما كايناش؟ قولوا لي نتوما، قولوا لي في التعاليق البنات اللي كنتو وصلتوا لهاد اللقطة هادي، قولوا كاين اللي كيتنوى كاين اللي ما كيبغيش البخور. انا كان ماشي انا كنفضل ندير هكا وندير المعطر على انني ندير البخور. صافي هادشي اللي كاين. دابا راه كنفكر ان شاء الله غناخذ لهم شي دار نقدر نوريها لكم هنايا، نقدر نوريها لكم هنا، لقيت شي screen نوريها لكم. ناخذ لهم شي دار نصايبها لراسي كيتقاموا رخاص، فهمتيني؟ ما غتفوتش فيهم 200 درهم كاع، فهمتي؟ ويبقاو سخان وغيبقاو سخان. شوف هنا عندي واحد ال vue هنا زوين، وحق الله كتجلس بحال هكا كاينه جريدة. عندي مثلا كاع بغيت نجلس في البالكو كيبقى كيبان لك الشارع هنايا الناس غاديين جايين، ولكن انا من الاحسن ما كنهاداش، باش كان شي مرات كيكونوا شي مرات الناس قبالتي ما كنبغيش كيكونوا بحالي الشراجم، واش فهمتي؟ كيبقاو راه غادي الباشي بعض المرات، واش فهمتي؟ وتا انا كنرد البال، انا راه فيا التبركيك. ايوا هذا ما كان. الناس اللي كيسولوني على هذه، شحال وحده سولاتني قالت لي سيدي منين خديتيها منين خديتيها منين خديتيها. البنات غتنفعكم والله حتى زوينة. انا صراحة الله في الاول قالوا لي لا ما صدقاتش لينا، لا ما طاطا لا كتحرك، ما كتحركش. ها انت اختي، ها هذه كتحرك، راه ضروري غتحرك شوية، ضروري هكا وراه كترجع في بلاصة، ماشي كديري لها هكا كتمشي ولا كديري لها صحيحه، كتزيريها غير مزيان، كيبقى عندك داك الكروم ما تلفيش، ما خصكش تلفي ليها داك الكروم، كتبقى مزيانه. انا هانتي جامعه ليا حوايجي، هازه ليا الثقل، غير هو الثقل حاولي ما ديريهش هنا، حاولي ديري هنا باش كتشدي التوازن. انت راه كنتي دايرة شي حاجة هنا كيبقى التوازن حتى في هنايا. ايوا هادشي كاين. بالصحة والراحة ال vaccin ديالهم ان شاء الله. خصني كما فكروني من وصلت شهر 8 فكروني ان شاء الله باش ندير الباندا، لا الباندا نديرو اللي نديرو ليه ال vaccin، وشهر 3 السوزي ان شاء الله باذن الله. شهر 3 ندير ليها ال vaccin ان شاء الله. شهر 3 نهار 3 عقلو، شهر 3 نهار 3 ان شاء الله باذن الله. الله يوصلنا لذاك النهار. ايوا هذا ما كان، مرحبا عليكم. وما تنساوش ديروا like، partage، ديروا abonner، تفعيل الجرس. شكرا لكم، bye bye.